خمس شباب في منهم سوريين وعراقيين اغتصبوا بنت ألمانية بمدينة هيرفورد. حسب ما ذكرت الشرطة أنه تم إلقاء القبض على واحد منهم وهو سوري يحمل الجنسية الألمانية، وعلى شاب عراقي كمان مشترك بالجريمة معه. عددهم كلهم خمس شباب. حاليا الشرطة عم تدور بموبايلات هدول الاثنين حتى تلقي القبض على كل المجموعة. البنت ألمانية وعمرها 18 سنة، وتم اغتصابها تحديدا بسيارة أحد الشباب هدول بجانب ديسكو في مدينة هيرفورد. طبعا البعض من هدول الشباب ساكنين ببيليفيلد، وبسبب قرب المدينتين من بعض كانوا رايحين يسهروا الظاهر بمدينة هيرفورد. فهي البنت اشتكت عليهم، ومن شوي الإعلام الألماني حكى عن هاي الواقعة، وحاليا يتم التحقيق مع الجميع للقبض على كامل المجموعة. للأسف حادثة جديدة سيئة اليوم بتضرنا، بتضر السوريين والعراقيين بشكل عام، خصوصا انه هلأ الوقت حساس صار بألمانيا، وسمعة الغرباء للأسف من أسوأ لأسوأ. أي تطورات بخصوص هذا الموضوع أو قضايا أخرى في ألمانيا نوافيكم فيها على هاي القناة.